les clients تاعنا الحجاب بقوه، الله يبارك. هذا وين دخلنا، هذا وين حطيناه فيه ال carré، هذا les couleurs تاع ال carré خواتاتنا ما شاء الله. tissu برادا من المليح، super qualité، ال bleu ciel، ال bleu mauve، bleu roi، ال marron، ال rose وال beige clair وال beige foncé، bleu nuit، جميع الالوان حاضرين. رحنا دوكا لل carré اشرف ال V disponible ثاني، الموديل V اللي راهو grande taille، فيه la ceinture ثاني قوة ضاربه، فيه les couleurs اكل، فيه 16 couleur خواتاتنا، les couleurs disponibles اكل، marron، beige، bleu nuit، bleu roi، bleu jean، les couleurs كل، les gris، les verts، جميع الالوان خواتاتنا حاضرين. تاع الحجاب برادا ما شاء الله، وال prix تاعو ب 180 الف. ومرحبا بكم. وزيد ايه مازلنا الاخر، اروح لنا منا اشرف، مازلنا هذا في ال tissu برادا، tissu Turkish، مازال لنا هذا خواتاتنا في ال carré. دخلنا جديد ثاني هو ال tissu Turkish، تما nouvel tissu، شفتوه الله يبارك فيه، les beiges، فيه جميع الالوان، جي احرش شوية ال tissu تاعو، جميع الالوان ثاني حاضره فيه خواتاتنا. ومرحبا بكم والسلام عليكم.